السلام عليكم، السلام عليكم، BSPVC معكم. اليوم رانا هنايا في تموشنت، donc اتلانتيس جلاب. هذا l'hôtel اسمه اتلانتيس جلاب، فيه aquapark وفيه l'hôtel. Donc جينا نمونطيو لهم cabine de douche accordéon 100% PVC italien. Donc عنده دار des bungalows و même في les chambres تاع اسمو تاع l'hôtel. Donc كاين déjà les cabines de douche accordéon PVC تاع BSPVC. Voilà, donc مازال les bungalows بديناهم اليوم، خدموا فيهم، وان شاء الله باذن الله غدوه ان شاء الله نكملوهم. هذا اوتيل شباب، جيت ليه déjà قبل ما نخدم لهم، ومن بعد مع الوقت كي شاف la publication في la page عيط لنا، جينا نمونطيو له هنايا في تموشنت. Voilà, donc هاد الخطرة حاضره BSPVC في تيموشنت في l'hôtel اتلانتيس جلاب. وما نكمل لكم la suite كي مونطينا les cabines de douche déjà avant l'installation et après l'installation ان شاء الله. السلام عليكم. لا تصور تصبح يا خدموا فيه هذاك كامل. السلام عليكم، BSPVC معكم. Donc نبريزونتي لكم la cabine اللي مونطيناها في les bungalows تاع l'hôtel اتلانتيس جلاب تاع عين تيموشنت. Voilà, هاي la cabine اللي خدمناها، c'est 100% PVC italien. درنا له، عنده 20 bungalows، خدمنا له كاع les cabines تاع les 20 bungalows هادو. عنده même les cabines تاع BSPVC مونطيين في l'hôtel تانيت. Voilà, هادو c'est le même modèle، كاع les bungalows modèle واحد، donc تجي directe. Voilà, هاي ليك dalle de sol directe، la dalle de sol، وحنا مونطيناو la cabine séparée ال côté تاع la douche مع لافابو. واش toujours une précision تانيت، la partie هنا اللي تمونطا فيها الباب لازم تكون niveau، donc la pente تكون لداخل، mais la partie اللي تتحط فيها la porte لازم تكون niveau باش تبوزا la porte bien وما يكونش ال vide. Voilà, نفتحوها تشوفوها. Voilà, شوفوا l'espace تاع l'accès، هذا كاع l'espace تاع l'accès خرجتلو شابه بزاف. وغدوة تشوفو commentaire تاعو كي يجي يشوفهم، parce que مازال ما كملناهمش، خدمنا ما بقاوش بزاف de toute façon. غدوة الصباح ان شاء الله نكملوهم ويمدلنا le commentaire تاعو. نبريزونتيكم la salle de bain. Voilà, c'est des bungalows شابين تاني تخدمهم. ال plan جاه من اسبانيا، donc دار même architecture. C'est étanche، متخرجش الماء. Donc كي عندو l'expérience تاع l'hôtel بلاصة les cabines de douche عيطنا لينا، خدمنا له هادو تاع ال bungalow toujours بال produit BSPVC. Même la durée de vie est très importante، donc la preuve عنده شحال من لي مونطاهم في l'hôtel. وال côté هذا تاع les bungalows، تسمى les bungalows خدمهم هاد العام وبلاصا فيهم هادو. Donc نوريكم à peu près le bungalow، مازال ما كملش كاع l'installation كلش، parce que كمل les cabines de douche هادو كملوهم له، ومن بعد يكمل الباقي، مازال غير les meubles هادو يبلاصيهم. Donc كاين une chambre منا تاع deux places، donc un lit تاع deux places هنا. من بعد يجو les lits هنايا منا. وال côté اللي منا تانيت. وهنا شغل صالون، هذا صالون، ولهنا coin cuisine، تسمى وين تقدر تسخن بك، voilà. وعندك une terrasse برا شابة تانيت. Voilà، هاي la terrasse plus ال côté اللي من هنا، تسمى l'entrée principale من هنا كيف كيف عندك شغل un jardin en face، تقدر تحط كراسة، كاين كراسة تما وطوابل وتريح à l'aise. Voilà هاوليك. ومنا ما يقابلك والو من الفوق، كاين جبل والبحر و côté لي منا و l'hôtel و côté لي منا. عنده les piscines وعنده aquaparc. Voilà l'hôtel وال bungalow. السلام عليكم. السلام عليكم. Donc BSPVC معكم، donc représentant تاع ال produit italien. هادي la porte accordéon. Donc نخدمو les cabines de douche accordéon، les paravents accordéon، les portes accordéon. Voilà هادي واش مونطينا حنا هنا في l'hôtel تاع اتلانتيس جلاب فاين تيموشنت. Donc درنا له في les bungalows les portes accordéon تاع la douche. Voilà donc après ال montage، donc كي كملنا، donc كاين client اللي دخل، donc هو اللي كان في ال bungalow هذا، حنا مونطيناها البارح، ومن بعد كي يبس السيليكون دوش فيها. Voilà ودوك يعطينا l'avis تاعو، نوريكم برك كيف خرجت. Donc l'avantage تاع l'accordéon c'est gagner de l'espace، هذا هو l'avantage تاعو. شوفوا l'espace تاع l'axe. Même في ال côté ما تحكمش حاجه. Voilà donc justement ال client راه هنايا هو يعطينا رايو. Voilà شيخ، رايك الله يبارك. Donc درت l'essai نتايا، دوشت فيها هكذا، دوشت فيها، و est-ce que تخرج الماء ولا ما تخرجش؟ لا c'est bon، c'est bon. Voilà وال produit عجبك؟ لا ما شاء الله، الحمد لله يا خويا، بارك الله فيك، يعطيك الصحة. Voilà هذا l'avis تاع ال client اللي كان عنده لهنا في ال bungalow، هو اللي عطانا l'avis تاعو parce que دار l'essai. Voilà ومن بعد تشوفوا d'autres vidéos les bungalows اللي خدمناهم، الاخرين اللي خدمناهم. Donc كي تحبوا تشوفوا d'autres vidéos دخلوا la chaîne YouTube BSPVC et décoration، abonnez في la chaîne، راهم يخرجوا لكم كاع les vidéos اللي درناهم. السلام عليكم.